بالنسبة للمحل ديال البيجامه اللي غادي نوريكم اليوم، كاينه ارميل الثانية اللي كاينه في المعارف. كتخليو ماكدونالد غتدخلوا نيشان تلقاو ارميل. الزنقة اللي فيها en face معكم كاينه السكالي، الزنقة اللي فيها السكالي غتلقاي centre commercial المعارف. ما تدخلوش مع الباب الاولاني، غتدخلوا مع الباب الثاني راه هو. اجي اختي نوريكم المحل ديال البيجامه. هانتوما المحل هو هذا، تلقاو البانطوفه هنا، البيجامات هما هادو، المحل اختي هو هذا، ومرحبا بكم. المحل اختي سميه هايلة افامون بيجاما. مرحبا بكم عند عفاف وخويا مراد، مرحبا بكم. البنات اليوم اختي جينا المحل ديال البيجاما افامور بيجاما، المحل اللي كنت صورت لكم من عنده. عندهم داكشي زوين البنات الصراحة، كاين في المعارف، في centre المعارف البنات. غادي نعطيكم الناس غتلقاو في الاول تاع الفيديو ان شاء الله. اول حاجة غادي نبداو بها هما هاد ال peignoir اختي. جيت شوفي لي ال peignoir، peignoir طبا كيجي زوين اختي، مبطبه. شوف هادو فيهم ال solde هادو البنات، deux poches شوف والقبيب. بالنسبة لهادو راه كانوا كيديروا كثر من هاد الثمن اللي غنعطيكم حنا 70 درهم اختي. كاين هاد اللون شوفوا ليا بوردو، كاين هاد الموديل هذا اللي بغات تستافد اختي. دابا وقيته ديال البرد، كاين بزاف المناطق اللي فيهم البرد، هادو كيجيو فنين والثمن ديالهم 70 درهم. وغادي ندوزو اختي لموديل اخر اللي فيه، اجي اختي تشوفي ليا هادو، شوفي ليا بيجاما deux pièces. هانتي اختي بالنسبة لهادو فيهم les tailles، فيهم les tailles منين تالين من médium حتى لل double XL. غادي نوريكم السروال، شوفوا لي سخاخنا هادو البنات، هادو très à la mode بالنسبة للدريات، كيلبسوهم كيخرجوا بهم كاع نيت هادو. والثمن ديالهم غيبقاو لكم شحال اخويا؟ 100 درهم. اجي اختي نوريكم اللوينات، شوفوا لي كاين هاد ال blanc cassé، كاين هذا بيج البنات وهذا blanc cassé، وهذاك راه اللون ديالو هذاك الدبدوب. هادو مازال كاينين اللوينات، كاين هذه بال gris وكاين هذه بالغوج. يعني الزواقه اللي كتكون مختلفة دائما تيكون هذا الابيض والسروال تيكون مبدل. دابا هذه فيها السروال في ال gris وهذه فيها السروال في هاد la couleur هذه. باش ما نحلوش لكم كلشي اجي نوريكم هادو. هادو كيجيو body collant، كيجيو واعرين، فيهم الدونتيل، فيه اللوينات من ال médium حتى لل double XL. وغادي نوريكم les couleurs ديالهم. كاين اختي هاد البيج وكاين ال gris ciel، bleu ciel clair. الثمن ديالهم 100 درهم. غادي نكملو معكم هادو. شوفوا لي هادو حتى هما كيجيو زوين هاد البيجامات هادو، سروال simple. هذا تشوف ديال العجيبة البنات، كيجي زوين وسخيخن وتقدروا تلبسوه حتى survêt. شوف كيجي مقبوط من التحت من ال L double XL. ها انتم هذا يمكن شنو طيب هذه ال كبيرة تبارك الله. شوفوا وافينا البنات. شوفوا اللوينات، كاين هاد la couleur هادي وكاينه هادي. شفتوا؟ ندوزو هاد الموديل اخر. هادي موب رقيقه مشرطه، كتبان كتجي زوينة حتى هي في اللبسه. دائما السروال، هذا السروال هانتوما السروال ديالو. شتي خويا بالله، شوفوا لي بيجامه هاد الفوق كيفاش داير، وكاين السروال هو هذا. هادي راه كتلبس فيها les tailles standard هادي، لا فيها بقاو فيها ال M وال L دابا، بقات فيها ال médium وال L ولكن كتلبس. شوفوا البنات واحد الثوب ديالها كيتيري، هادي الثمن ديالها باقي في 100 درهم. كاين هاد la couleur، كاين هادي كحلة، وكاينه هادي bleu jean. بقى فيها ال XL وال double، هادي بقى فيها ال X وال double. السروال ديالها carreaux، والثمن السروال ديالها مبدل هادي. شوف فلانيل، هادي السروال ديالها فلانيل كاوات، والثمن دائما 100 درهم. وغندوزو للموديل اخر. هذا الموديل حتى هو زوين البنات، عنده واحد الجويب واحد. شوفوا المبه ديالته البنات ما تهضروش عليها، رطبه وسخيخنه وكتيري. هذا هو اللي بان لي فيها انها كتيري. غادي نحلو السروال باش يبان لينا القياس. شوفوا تبارك الله حتى البنات اللي عندهم. Les hanches والفخاد كتجي. Finition زوين بزاف. كيجي taille haute، نعم. Finition ممتاز. وتا la finition، قال لكم الاستاذ راه ممتاز. مرحبا بكم اختي. شوف، شوفوا اللوينات، les tailles منين تاني؟ من ال S حتى ال XL. من ال S حتى ال XL، راه كتلبس XL، كتلبس double. شوفوا لي اللون الثاني، الثالث. شوفوا لي هاد ال saumon كيجي زوين مع هاد البوغدو هذا. شوفوا لي هاد الباج هذا حتى هو رائع. واخر لون اختي هو هاد la couleur هذه. اللي بغات شي حاجة دير لها screen، تواصلوا معنا في الرقم اللي غادي تلقاو ان شاء الله في العنوان. ومرحبا بكم كاملين في المعارف اختي عند عفاف، ياك؟ سميتك انت؟ مراد. وعند مراد. ما لقيتيش عفاف تلقاو مراد. بزاف تيكون تكون انت بنتي لي مراد. مرحبا بك. يلا البنات، مرحبا بكم، جيو المعارف، هجموا عليه، قول لي من طرف امينه اختي. ندوزو لموديل اخر. دائما كاين الجديد وموديل كينسيكم في موديل. البنات غير ملي تجيو عندهم المحل قول لهم من طرف امينه باش تستافدوا بالبرومو، لان ماشي الاثمنه اللي كيبيع بها، باش نكونوا فاهمين. الا غير جيتي وسولتي يعطيك الثمن ديال ال passage. شوفوا لي هذا عنده سوا اللون واحد، شوف وكيتيها، يعني هذا كيلبس البنات، والفوق فيه هذا ال motif هذا. شوف والجويبات القدام كتجي زوينة في اللبسه. Les tailles في هذه؟ M حتى ال double. من ال médium حتى ال double XL، يعني les tailles كاينين. هذه متوفرة جوج الالوان، اللي بغات هذا اللون تاخذو، اللي بغات هذا اللون تاخذ. الثمن البنات عوض 150 غتاخذوها ب 120، ولكن قولوا ليه من طرف امينه باش تستافدوا من البرومو. ما قلتوهاش ليه نتوما حرين. ندوز اختي لهذا الموديل هذا ديال الطويل. الناس اللي كيعجبهم البيجامات اختي الوالدة ديالك ولا اللي نفيسه، بزاف كاين الناس اللي كيلبسوا الطويل في البيجامه. هانتوما مباديتها فنه. كاين هاد الطريزه هادي، كتشوفوا كي كتجي واعرة هاد الصديفات هنايا. حتى بالنسبة للمراة المرضعة عندها تحل هاد الصديفات وفيها جويبات. شوفوا كتجي رائعة جدا البنات هذه. القياس اللي فيها؟ L double. من L حتى ال double XL. لون واحد. لون واحد فيها غير هذا اللون. لون واحد. ندوزو اختي الموديل اخر. بالنسبة لهذا خويا، les tailles اللي فيها؟ L حتى ال double. دائما. لا، هذاك standard كبار. هذه standard كتلبس oversize، يعني كتلبس حتى اكثر من ال double XL ديال البنات. اللوينات اللي فيها كاين اختي هاد la couleur. بيج. وكاين هاد البيج ترابي، وكاين هاد ال ciel هذا. دائما باقيين في 120 درهم البنات، 120 درهم بالكود ديال امين اختي. اجي نشوفوا الموديل الاخر. شوفوا لي هادو فيها الطريزات هادو والصليفات هنا، شوف ديالها قطن، شي حاجة زوينة البنات. ما كاينش البوليستير اللي كنلاحظ في هاد البيجامات، ما كاينش البوليستير. بغيتي تهلاي في الوالدة ديالك ولا جداتك ولا خالتك، احسن cadeau غدي ليها هو هذا. بالنسبة لهذه فيها جوج الالوان. فيها بزاف. كاين هذا اللون هذا clair. بزاف. وهذا. وطريزات. والطريزات مختلفين. من ال باقيين دائما من ال L حتى ال double وباقي في 120 درهم. اجي اختي نشوفوا هذا ال design هذا. انت اختي عندك فاش تختار، جي خذي لي الكادوات اختي من هنايا. شوفي والعرض والطول. البنات اللي كي عشاق البيجامه طويلة ياخذوا هادو. هذيك ال trois quatre فيها. هذه حتى هي فيها ال trois quatre. شوف عندكم تبارك الله فاش تختار. شوفوا لي هذا الموديل هذا، هاد ال rayon البنات هنا كله غتلقاوه ب 120 درهم. جي قلبي على خاطرك واللي عجباتك خديها و demandez la taille اللي بغيتي باش تلقاي باش يعطيها لك. شوفوا لي هاد la couleur هادي حتى هي بحال بحال. وهاد الكسيوه ديال الدماغ اختي عشاق النمور. شوفوا لي هادي les manches كيجيو 3 كار، طيب بانت ليا standard كتلبس حتى لشي 48 هادي، وكتبقى لكم غير ب 120 درهم. وندوزو للموديل اخر. شوفوا لي اختي هادو دخلنا لكم في ال solde. هادو البنات غيبقاو لكم غير ب 70 درهم حيت ما بقاوش فيهم les tailles. باش نكونوا فاهمين، الموديل اللي عجبكم غديروا ليه screen، تواصلوا معاه مع السيد باش يعطيكم ال taille اللي بغيتو، واش كاينه ولا ما كايناش. كاين هذا الموديل هذا اختي، هادو demi-saison. بزاف الناس ما كيبغوش شي حاجة اللي سخونة بزاف. شوفوا لي اختي هذا ال rose هذا، كاين هذا اللوين هذا، كاين اختي هذا الموديل هذا فيه جوج تلوينات. شوف هذا هو ال imprimé بحالو، كاين هنا الشبيكه، كيجيو رائعين هادو البنات. والثمن ديالهم عوض 120 درهم ولاو غير ب 70 درهم. والتوصيل كاين جميع المدن. الثمن ديال التوصيل شحال داير خويا؟ كاين بادي من 20 درهم الدار البيضاء، كاين المناطق اللي ب 35، كاين المناطق اللي ب 40. البنات كاين الدار البيضاء ب 20 درهم، وبالنسبة خارج كازا كتبدا من 35 درهم حتى 45 درهم على حسب المنطقة. اجي اختي نشوفوا هذا الموديل هذا، هادو 120 درهم. هذا الصف هذا كله هانتوما البنات، هادو غنخليهم لكم 70، وهنا كله. هادو عوض 150 غادي نخليهم غير ب 120 درهم باش تعقلوا على البلاصه، باش تدخلوا ليه نيشان. شوفوا كاين هذا الموديل هذا فيه les tailles، ياك هذا؟ لا، ما بقاش، بقات pièce. هذا بقات فيها غير pièce. باقي les tailles، فيه جوج تلوينات هذا. شوفوا لي هذا بقاو فيه جوج. جوج تلوين. هادو بقاو فيهم جوج الالوان. جيو استافدوا من هادو البنات، حيت زوينين الصراحه، ما بقات غير شي حاجة قليله، راه solda ها لكم مزيان. شوفوا لي 120 درهم شنو تقدري تاخدي بها. شوفي لي اختي هذا، هادو غندوزوهم دغيا دغيا، عرفتوا علاش؟ حيت باقي عندنا السلعة ما نوريو. شوفوا لي هاد la couleur هادي، غير اللي جات البنات تقول لي من طرف امينه باش يعطيكم باش تستافدوا من البرومو. شوفوا لي اختي هذا الابيض بال gris، السروال راه كيجي à carreaux. شوفوا لي ال design مختلفين و les tailles من سمول. من ال M حتى double. من ال medium حتى ال double XL. شوفوا وكيلبسوا، ماشي انت اختي جي خدي غير cadeau ات انت كاع وهني راسك. هانتي غتمشي عند شي صاحبتك شي لا cadeau شي لا بيجاما، احسن حاجة غتبقى تلبسها وتفكرك ها. قطن ممتاز. ولا باين باين la qualité القطن، ما نهضروش عليها والله الا كان حاجة زوينه. شوف الحاجة اللي شاكرة على راسها البنات، ما نبقاوش ندوي عليها بزاف، خير الكلام ما قل ودل. شوفوا لي هذا الموديل تا هو شحال رائع، وصراحة داكشي زوين. اجي نشوفوا هادو اللي بالصيفات. شوفوا لي هذا تا غادي نشوفوا الثوب ديالهم، والله يتفن البنات. شوفوا لي الزواقه اللي في ال col هي اللي كاينه في السروال. فيه اللوان موجود. هي اللي كاين، هذا فيه اللوينات. هما هادو. والثمن غيبقى لكم 120 درهم. غادي ندوزو اللوينات. شوفوا لي ال bleu ciel ناضي، هاد اللوين سماوي البنات. جا اختي تشوفي ال beige، les tailles من ال medium حتى ال double. بقى فيه مع ال M وال L هذا. هادو بقات فيهم ال medium وال L البنات. يلا هانتوما غتستافدوا. هادو الناس راه كاين اللي خدام ب 200 درهم. شوف الموف بارد، لوينات اختي بادميين. واجي نشوفوا هاد الزواقه اخرى حتى هي. شوفوا ليا وجيو قيسوا الثوب عاد باش خذوا هاد البيجامه. تا تشوفي اختي الثوب وترتاحي فيه عاد باش خذي. شوفي لي اختي هاد الكغي هذا الثمن 120 درهم وقيسات فيهم غير ال L، ياك؟ M وال L. ال M وال L. مرحبا بكم. اجي اختي ندوزو لموديل اخر جديد. شوفوا البنات راه في حقيقة غتجيو هنا تدوخوا في البيجامه، ما غاديش نكذب عليكم. بيجامه survêt. شوف بيجامه، هادي بيجامه survêt. شوفوا لي غادي نوريكم السروال ديالها. شوفوا لي الفصاله كيفاش كتجي. هذا تقدروا تلبسوا السروال بوحدو مع شي تيشيرت ولا سويت. ولي غير medium. شوفوا قداش تبارك الله كبير. شوف وفي هذيك البنده مقبوطه كتجي اللبسه زوينة البنات. شوفوا لي الفوق ديالها كيفاش داير. اختي اجي نوريك اللوينات، les tailles اللي فيهم. من ال M حتى ال double. من ال medium حتى ال double XL. شوفوا لي هذا. نفس السبوله. كتبقى الزواقه اللي مبدله، اللون اللي كيكون هنا هو اللي كيكون في السروال. ها هو شوف، ما بغيتش نبقاو نحلوا السلعة كاملة، السلعة باينة. بالنسبة لهذا في ال rose، السروال ها هو في موتاديلا. وكاين هذا اللوين هذا السروال ديالو fleuri، هذا موديل اخر. شوفوا السروال ديالو بحال الجاكار كيجي زوين هذا. وكاين هذا الموديل هذا حتى هو نفسه. هذا بالنسبة لهذا فيه جوج الالوان. شوفوا كاين هاد la couleur وكاين هاد la couleur. بالنسبة لهادو البنات فيهم من ال medium قلنا حتى ال double. حتى ال double XL، وكيبقاو لكم عوض 200 درهم غيبقى تاخذوا ب 150 درهم. اجي اختي تشوفي لي هاد الموديل، باقي ما ساليناش اختي في البيجامات. شوفي لي، شوفي راه بحال ديال الموديلات عندهم، غير جيو استافدوا وجيو اكتشفوا اختي هاد المحل. شوفوا لي اختي ها انتم المناطق اللي فيها البرد، خدي اختي هادي وقولي البرد bye bye. شوفوا لي الموديل كيفاش كيجي رائع جدا، وفيها الالوان هادي خويا. فيها ال cyan. هانتوما اللوينات، كاين ال blanc cassé اختي، فيها فيها اللوينات. الثمن غتبقى لكم بشحال خويا؟ 150. 150 درهم البنات. عرفتي كيدير معكم اثمنه جد مناسبة. كاين اللي فيها ال col V، وكاين الموديل اللي كيبان col chemisier، ها هو بهذا ال col هذا، حتى هذا فيه الالوان واللي القياسات منين؟ من ال M حتى ال double. من ال medium دائما حتى ال double XL. كاين اختي هذا فيه هذاك ال blanc cassé، وكاين هذا ال bleu marine هذا. كاين لون اخرين كاينين. مازال كاينين اللوينات، تواصلوا معاه وغادي يوريكم الالوان اللي كاينين. وكاين هذا الموديل هذا تقدر تلبسي غير هذا الفوقاني بوحدو مع un jean غيجيك واعر، ولا مع سروال مع كولون اللي بغيتي. يعني هذه غتقدري تلبسيها ensemble وتقدري تستافدي من القبيه بوحدها. الثمن دائما 150 درهم. بالنسبة لهذه فيها لون واحد. هذه بقات pièce. هذه بقات pièce، la taille L. هذه البنات اللي كتلبس medium و large و small تاخذ هذا الموديل كيجي رائع جدا. كتجي ثلاثة. مرحبا بكم. ندوزو لموديل اخر. شوفوا لي اختي عشاق الساتان، شوفوا لي الساتان اختي. هذه بيجامه satinée كتجي واعرة بحال الحرير البنات، كتجي واعرة. شوفوا السروال ديالها كيكون rayé والفوق. هادو معروفين هادو chemises de nuit كيجيو خطيرين، كيجيو حتى في المناسبات كديهم cadeau ات رائعين الصراحة. عندي les boîtes ديالهم، غادي نوريهم لكم. واش بغيتي تاخديها كتاخديها بحال هكا في البواطه ديالها، كتعطيك حتى قيمة في ال cadeau. شوفي ليا وتا اللبسه البنات كتبان لكم. بالنسبة les tailles فيها من ال médium حتى ال double XL. غير هو خصكم تواصلوا مع السيد باش يقول لكم الوان اللي فيهم la taille ديالكم. هذا هو اللي كاين، نتوما تعطيو la taille وهو يعطيكم les couleurs اللي كاينين. الثمن ديالهم كانوا كيديروا 200 درهم هادو، نتوما عارفين هاد الساطا. دابا كاينين 150 درهم. غادي نوريكم اللوينات. شوفوا لي الكحل، كاين اختي هاد ال bleu marine. هذا بالنسبة لهاد ال simple فيه deux couleurs. كاين هاد الموديل هذا اختي، شوفي ليا هاد الزواقه هادي فيها اربعة الالوان. كاين هاد اللون، كاين هاد le vert، هذا vert bouteille، vert militaire، كاين هاد ال bleu ciel. هذا البنات هادو معروفين، هادو ما يحتاجوش الشرح. وكاين هاد ال saumon هذا. بالنسبة للثمن عوض 200 درهم غيبقاو لكم غير 150 درهم. اجي ندوزو لهاد ال modèle col V، فيه هاد الشبيكه هنا دونتيل كتجي واعره، كيجيو في الصديفات حتى لتحت. نتوما البنات الثوب واعر طايح satiné، شي حاجة satin de soie، ماشي ساتان ديال والو. شوفوا لي هاد اللوين هذا تا هو. بالنسبة لهذه فيها جوج الالوان. القياسات البنات هما normalement فيهم من ال médium حتى ال double XL، ولكن اي لون غادي تسكرينيو للسيد الموديل وتقولي la taille ديالكم باش هو يقول لكم فاش كاين. الا جيتي للمحل اكيد غادي يخدم معاك وغيوريك اللوينات اللي غيجيو قدك. شوفوا لي هذا، هي زوينة البنات، هذا هي واعرة الصراحه. شوف عشاق الساتان عارفين الموديلات وعارفين هادو كيفاش كيطيحوا. احسن كادوات كتديو هما هادو. شوفوا لي هذا الموديل هذا فيه petites poches بال dentelle، كاين في اليدين وكاين في الجويب. بالنسبة لهذه فيها غير هذا اللون هذه. اجي اختي نشوفوا هذا الموديل. انا في حق هادو حمقوني لان موديلات واعرين. شوفوا السروال، انا حتى ما تنحلش لكم les pantalons، هو طيح زعما وريني شنو كاين. ها انا اختي هكاك، شوفوا لي البونطالون كيفاش كيجي زوين بزاف، والفصاله كتجي large. هادو ناضين البنات الصراحه. شوفوا لي هذا الموديل تا هو شحال كيجي زوين. بالنسبة لهذا فيه جوج اللوينات، كاين هذا اللون وكاين الكحل. les tailles قلت لكم من ال médium حتى لل double XL، ولكن شوف اشنو باقي عند السيد في stock. هانتوما واخر موديل اختي هو هذا. شوف هانتوما هذا فيه الدونتيل في الكتيفات، كيجي col داير صديفات حتى لتحت، والثمن غير 150 درهم عوض 200 درهم. واخر لون اختي هو هذا deux pièces، شوميز. هذا deux pièces. chemise. Deux pièces اختي. شوف وهذا حتى هو نفس الثمن. لا، الثمن كله. اش هذا داير دور الجاخوس عجبتو لكم، راهم اختي ملبوسين deux pièces كيجيو رائعين. 5 pièces فيه. وكاين 5 pièces. Deux pièces شحال داير؟ 180. هذه 180 درهم عوض 250 درهم البنات، هادو 180 عوض 250. البنات بغيتو تاخذوا كادوات الناس، احسن بلاصة تجيو تاخذوا البيجامات من هنا. والله الا عندو داكشي رائع. ان شاء الله في التيك توك غادي تلقاو، غنحط لكم بزاف الموديلات اللي كيصلاحوا كادوات. ان شاء الله غتقولوا لي شكرا على هذا الفيديو هذا. ندوزو حتى الموديل اخر. الموديل هذا شوفوا البنات، هذا poche، هذا الثوب العجب، ولكن شي حاجة qualité زوينة لان الثوب ديالو كيتيري، كيشد la forme ديالك، الكتيفات كيجيو طايحين باش ال pull كيعطيك العرض، فيه فتيحات هكا في الجنب. بالنسبة لهذا تقدري تلبسيه حتى مع جين ولا شي حاجة، يعني ما كيبقاش مقتصر لك في بيجامه. هذا هو لابساه بيجامه survêt. شوفي لي السروال ديالها كيفاش داير، شوف و les tailles منين تاني اخويا هذا؟ من un حتى 3. من ال médium حتى ل 3 XL. هذه شمن taille؟ 3. هذه الطاوه هذه تبارك الله كتلبس 46 48. شفتوا؟ شوفوا قداش انتم كتلبسي 46 48. تجي خذ هذا الموديل هذا كيجي رائع جدا، فيه جوج الالوان، كاين هذا اللون 4. فيه 4. واخا بحال نخليه هو الاخر. شوفوا لي هذا المعتدل هذا، كاين ال gris وكاين اللون اللي كيعشقوه بزاف الناس هو الكحل. اختي الا بغيتي تاخذيها cadeau غتاخذيها بحال هكا في البواطه ديالها، كدير لها غير papier cadeau. هاد هي ناضيه. والثمن اخويا شحال كتبقى؟ 180. 180 درهم عوض 220 درهم البنات. دائما كنقول لكم قولوا ال code promo ديال الكود ديالنا باش ينقص لكم الثمن. شوفوا لي هذا الموديل هذا عجبني الصراحة. ديروا بحال ال bouclette. هذا bouclette كتجي هكا شوية في وال col chemisier بحال هكا. شوفوا لي كتيفات كيجيو طايحين، فيها العضلة البنات. هادي شفتوا كتلبس oversize. دائما حتى هذا الموديل تقدروا تلبسوه مع الجينات، ما غاديش تاخذوه غير سميتو، تقدروا تلبسوه survêt، ماشي تقدري تخرجي به الصراحة. شوف مع هاد les cardigans اللي كاينين دابا، شوفوا لي اللبسه ديالك كتجي هائلة. شوفوا، وفيه الطول البنات وفيه العرض. الثمن ديالو دائما حتى هو غير 180 عوض 220 فيه داك درهم. ال col هكاك وفيه الضيق كاين واللوان. كاين هكا بهذا ال col هذا، وكاين col ضيق فيه الالوان. غتواصلوا مع، صوروا ليه الموديل ويصور لكم اللوينات اللي فيه حتى بغيتي. ال super taille حتى ال quatre هذوك. و les tailles فيهم حتى ال quatre، يعني حتى 52 كتلبس، لان هذا وافي البنات. هذه هذه double. double وتقريبا كتلبس 46 48، هاي يعني ال 4 XL كتلبس 52. هذه صحابات ال grande taille بانوا هنايا. نجي اختي نوريكم موديل اخر. هي ال quatre. هذه شنو اللي طايله في هذه؟ ال trois وال quatre. هذه فيها ال trois وال quatre، هذه مبهه البنات، كتجي هائله. ال double واللوان. وفيها فيها سوال نفس اللون، كتجي col ضيق، bande مقبوطه من التحت، فيها اللوينات ياك؟ فيها الوان، ما ساعدناش. فيها الالوان ان شاء الله. غير ملي تصوروا ليه غادي يوريكم اللوينات. الا جيتوا للمحل غتلقاو اللوان، غيعطيهم لكم. والثمن كتبقى لكم 180 عوض 220 درهم. اكيد التوصيل كاين في كازا ب 20 درهم، وخارج كازا كيبدا من 35 درهم حتى 45 درهم. البيجامه هذه الطويله، شوفوا، انا ما بغيتش الصراحة هي ما فيهاش بزاف، ولكن ما بغيتش نزقلها لكم. هذه فيها واحد جوج جيوبات هنا القدام، فيها هاد الدونتيل هنايا، كتجي رائعه. صديفات هنا البنات، العيالات المرضعات هادو غيستافدوا منها بزاف. شوفوا لي العرض في les bras البنات، كتجي فنه. واللي زوين فيها انها سخونه، يعني المناطق البارده. خذوا اختي، هذه فيها من ال médium حتى ال X. من ال médium حتى ال XL البنات. شوفوا ال L قداش، شوف ال L كبيرة والثوب ديالها كيتيرا. شوف شوفوا الثوب ديالها كيفاش كيتيري. هادشي اللي نشدو السيرطه. هادشي بالنسبة لهادو فيهم جوج تلوينات، عوض 200 درهم غتاخذهم 160 درهم، ودائما التوصيل اختي فين ما بغيتي. وغادي ندوزو لموديل اخر. اجي اختي نشوفوا هذه. هذه انا بغيت نلبسها باش نوريكم la taille البنات. بالنسبة لهذه XL، هذه اللي لبست انا ولا double؟ double. هذه double البنات، شوف. من ال عرفتي شنو البنات، والله تسخونه بالله. شوف الحزيم واعده يا اختي. يلاه نمشيو نشوف الحمام. شوف زوينة la matière ديالتها، رطبه وسخيخنه، والله تسخونه الصراحه. شوف القبيه ديالها كيفاش كتستيل هنايا، ال col ديالها كبير كيجي مستيلي. شوف جات مع جلابه. واش تا شوفوا لي هذه 3 pièces. شوف اختي السواد، ها انت اختي هذا تصلح تاخذها حتى cadeau. شوف شوفوا التريكو كيفاش داير، شوفوا مستيله البنات. ها انتم السواد وهذا، شوفوا ليا les tailles فيهم اخويا. من ال L حتى ال double. من ال L حتى ال double. هذه لابسه انا ال double البنات. وشوفوا لي فوق هو هذا 3 pièces. اجي نشوفوا الالوان. كاين هاد la couleur هادي، شوفوا لي اختي البيض. لا كاينه شي عروسه ولا كاينه شي خطبه ولا كاين شي موالفيسه، خذوا اختي هادو كتجي رائعين بزاف. والثمن اخويا شحال كيبقاو لينا هادو؟ 200. 200 درهم البنات عوض 280 درهم، غير باش تعرفوا تجي السخاوه، اثمنه مناسبه. واجي اختي ندور الموديل اخر، بقاو لابسين هادو سخنوا فيها. شوفوا لي هاد الاكابي، شوفوا لي هادي حتى هي 3 pièces البنات. شوفوا لي هائلين. كاين هاد اللون، شوف لي اختي اي لون طاح لك على بالك غتجي تلقايه هنايا. بالنسبة للقياسات منين تالي؟ من ال L حتى ال double. من ال L حتى ال double. باقي اختي باقي ما ساليناش. شوفي لي هاد ال rose، ها انت اختي اللوانات اللي حبيتي تلقايهم هنايا. ندوزو اختي باقي الموديلات، نجي نشوفو هادو. هادو البنات راه كيبقاو لكم 200 درهم، هادو مصولدين دائما 3 pièces. من ال M حتى ال double. من médium حتى ال double XL. جوج لون. المهم ديالتها طوال البنات. شوفوا لي هاد الدونتيل هذا، شوفي لي اختي، شوفي لي هاد الدونتيل كي كيجي رائع جدا. شوفوا لي، نجي نشوفوا اللون الاخر فيها هو هذا الكحل اللي كيبغيو ال noir. شوفوا لي البونطالون في ال noir، شوف ديال الفراك هذا كيتسمى. اجي اختي نشوفوا هذا، شوفوا لي هذه هي زوينة بزاف. اجي اختي نشوفوا هذا حتى هما فيهم القب. هذيك هي اللون ديال هذيك راه شوف. هذه فيها اللوينات. ها هما هادو. بالنسبة لهذه البنات راه فيها الالوان، غادي ندوزوهم لكم. كاين اختي هاد الباج، كاين هاد المعتدلة، وكاين اختي هاد ال rose. les tailles منين تالي قلنا؟ هذيك من ال M حتى ال double. من ال médium حتى ال double، وكتبقى لكم عوض 280 غتاخذوها ب 200 درهم البنات. ولكن قولوا لي من طرف امينه، واذا ما قلتوهاش ليه غتاخذوها ب 280. شوفوا لي هذه، شوف اختي، شوف ها انت هذه حتى هي ب 200 درهم البنات. وهذا الاخر باقي فيها، كيبقى فيها ال XL وال double اللي بقاو فيها. ها هي اختي الا بغيتي تاخذيها cadeau، ها هي في ال gris، شفتوا باقي فيها ال X وال double ياك؟ ال XL. XL وال double، والثمن غير 200 درهم عوض 280. شوفي اختي هذا الموديل هذا، هذا 3 pièces. les tailles. بياسه وحده. هذه بقات بياسه وحده XL، اللي كتلبس ال médium وال L وال XL تاخذها. موبرا زوينه. شوفوا لي هذا ال rose bébé زوين. فيه هذا ثلاثة اللون. اللوينات هذا. هذه فيها 3 couleurs. فين هما اللون؟ هما هذوك. هما هادو. كاين هذا اللون، كاين اختي البيج، وكاين هذا اللون. بالنسبة لهادو حتى هما 200 درهم عوض 280 درهم. القياسات منين تالي؟ ال XL. L XL. double، حتى ال double. حتى ال double. اجي اختي بقات فيها تشوفي. بياسه وحده هذيك. هذه بياسه وحده. يعني. هذه اللي كتبها تجي تاخذها عوض 280 غتاخذوها ب 200 درهم. الثوب ديالها ممتاز. شوف ديالها واعر باين. شوف خويا السلعة شاكله راسها، الزويقه تفني. وهذه اختي الا ما بغيتيهاش لك اجي خذها cadeau. شوف les tailles هذيك. هذه فيها les tailles منين تالي؟ من ال L حتى ال double. من اللون واحد؟ لا، فيها جوج تلوان. ها هما جوج تلوينات من ال L حتى ال double XL، والثمن عوض 280 غتاخذيها ب 200 درهم. وكيف ما قلت لكم التوصيل اختي فين ما كنتي، ولكن ملي تجي قولي امينه باش تاخذي بالكود اختي، code promo. شوفوا لي هادو les tailles خويا. من ال M حتى ال double. هادو تا هما من ال médium حتى ال double XL، والثمن ديالهم 200 درهم والتوصيل فين ما كنتي. واجي نشوفوا حاجة اخرى. هادي والله تسخناتني الصراحة بزاف. باقي لينا واحد الموديلات واعرين البنات، غادي نوريهم لكم. هما هادو، هذا demi-saison كيجي رائع البنات. بالنسبة لهادو في الدار كتلبسيهم بوحدهم، وكتقدري تلبسي عليهم شي peignoir طويل ولا شي لعيبه، كيجيو رائعين الصراحه. شوفوا لي الموديل كيفاش داير. بالنسبة للثوب ديالهم قطن 100%، 100% البنات قطن. تركي هذوك. ديال تركيا. شوفوا لي الكري، السلعة شاكا راسها باينة البنات. شوفوا لي هاد ال bleu ciel. ها انت اختي، هادو فيهم la boîte ديالهم الا بغاوهم كادوات. لا لا. لا، شوفوا لي هادي، وكاين هاد ال gris هذا. بالنسبة لهادو البنات كانوا كيديروا 300 درهم، غتاخذوهم ب 230 درهم، ياك؟ 230 درهم، وقياسات منين تاني؟ من ال médium حتى ال double XL، والتوصيل فين ما كنتو. ندوزو الموديل اخر، 3 pièces كتجي رائعة البنات هادي. شوفوا لي حتى المويبه ديالتها طبال البنات، حنينه خلاوهم مالها. شتي، شوفي لي الضغط اللي عندها في اليدين، هو اللي كاين هنا حتى في ال col. في الجيب. وفي الجيب. هانتوما شوفوا لي التحت ديالها كيفاش داير. ممتاز، الثوب ممتاز. لا، التوب ما تهضروش عليه، التوب واعر. حتى ال finition. وما فيش polyester و bien fini، شي حاجة ناضيه البنات. بالنسبة لهذه فيها جوج الالوان، واللي بغات تاخذها cadeau غنعطيها لكم في l'emballage باش تشوفوها. راقية الصراحه. شوفوا لي جوج اللوينات اللي فيها، كاين هذا ال gris وكاين هذا اللون هذا. شفتوا؟ ال M double. من ال médium حتى ال double XL. رجع اختي نوريك في l'emballage. هانتي اختي الا بغيتي تاخذيها cadeau غتاخذيها بهذه الطريقة هذه. شوفوا لي هاد اللوينات بجوجهم، والثمن ديالها عوض 300 غتاخذوها ب 250 درهم، 250 درهم. وندوزو اختي الموديل اخر. شوفوا لي هاد الموديل هذا البنات عاوتاني. شوفوا لي هاد ال ganache، هذه كتبان بحال اللي كتصايب بليدات كيقولوا ليها، ماشي راندا، بحال راندا، بحال راندا اصلا. والله حتى راندا يمكن كاع. شوف شوف، كتبان ال design ديال الراندا هذه البنات. شوفي لي رائعة جدا، كتبان لكم حتى هنايا الصديفات كيتحلوا حتى لتحت، السروال ديالها طيطه البنات. شوفوا لي، خاصكم تجيو تقيسوا الموديل باش تشوفوا كيفاش غيجي. بالنسبة لهذه فيها جوج تلوينات. هانتوما هادو البنات انا كنصحكم كادوات واعرين الصراحه، شي حاجة اللي همويه تديها cadeau نتيا. الصراحة زوينين بزاف. من ال M ل XL. من ال médium حتى ال XL، ولكن راه كتلبس راه وافيه، فيها deux poches القدام، حتى la finition البنات راه bien finie الصراحة. هي هذه الثمن ديالها كتبقى لكم عوض 300 درهم غتاخذوها ب 250 درهم. ودائما كنقول لكم بال code promo ديالي امينه، قولوا لي امينه باش يعرفوا راسكم اش كديروا. اجي اختي نشوفوا هذا الموديل هذا. جبت لي اختي الشبيكه اللي كاينه هنايا. شوفي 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 la finition، شوفوا ال ganache، كتجي شي حاجة واعرة. بالنسبة لهاد الشبيكه اختي هي اللي كاينه هنا، شفتوها؟ شوف والسروال ديالها البنات راه طيطب. شوفوا ليا المبه ديالتها رطبه الصراحه، والجويبات والحزيم ديالها. بالنسبة لهذه اختي فيها جوج تلوينات، كاين هاد la couleur هادي ها هي. شوفوا لي هاد اللون البنات، هادو خذوهم كادوات، انا تنقول لكم هادو احسن كادوات هادو. شوفوا لي الثمن ديالهم عوض 300 غتاخذوهم ب 250. ال double. من ال L حتى ال double XL والتوصيل فين ما كنتي. شوفوا لي، بسم الله عليا. شوفوا جيو خذوا هذه واعر الصراحه. شوفوا كي جاتني انا هذه 3 pièces. شوفي لي التحت ديالها demi-saison البنات، بغيتي كان البرد لبسي فوق منها هذه، كان شوية ديال الصهد لبسوا غير هذه deux pièces. قطنا شوية. لا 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 سخيف، لا شتا. بالنسبة لهاد la marque راه معروفة البنات، لان هادو هما احسن ماركات في البيجامه كاينين في المغرب، هما هادو. صبني ورد، والقطن ديالهم الملمس ديالهم رائع جدا، ماشي خشين ولا فيه البوليستير، لا. شوفي ليا القياسات فيهم منين تالين خويا؟ من ال L حتى ال double. من ال L حتى ال double، وفيهم جوج الالوان. وال L راه كتلبس. شوفوا ال L لي راه كتلبس. هادي لابسه انا L، ياك؟ لا لا، ال double. انا لابسه ال double، محشومه عليك، لابسه ال médium انايا، ويلي شواني. البنات راه جوج تلوينات كاين، هاد ال blanc cassé وكاين هاد ال rose هذا. القياسات قلنا منين تالي؟ من ال L حتى ال double. من ال L حتى ال double، وعوض 380 درهم غتاخذوها ب 330 درهم. 20، 320. 320 درهم، هو نقص لكم 20 درهم. ومرحبا بكم البنات، قلت لكم جيو، راه المحل السمية ديالو افامور بيجاما في ال centre ديال المعارف، ياك؟ ال centre commercial ديال المعارف. غادي نعطيكم النعت من الاول باش غادي تشوفوا ان شاء الله. انا اختي جبت لكم الفنون ديال تركيا. شوف هذا بعدا تقدروا تلبسوا كارديغون من فوق الجلابه ديالكم. شوفوا لي اختي دايرة بيجامه deux pièces. شوفوا لي هادي ديال العريسات ديال، شوف شوف، شوفوا لي التحف ديالها، الدونتيل رائعة البنات. شوفوا لي الزواقه كيفاش دايرة. هذه كتجي midi، ما كتجيش طويله، اللي باغا تهلا في راسها في الدار. شوفي ليا، ولا بغيتي دير احسن cadeau هو هذا. نعم خويا؟ coton peigné. coton peigné وقال لكم السيد. بالنسبة لهادو فيها الالوان، لا؟ بقات فيها. هذا الشيء بقى فيهم غير بياسه بياسه، خصكم غير تواصلوا معاه باش يعطيكم القياسات واش كاين ولا ما كاينينش، ياك؟ على حسب القياسات. بالنسبة لهادي المهم بقى فيها ال rose. بحال ال rose. بقى فيها غير ال rose. ابيض والسير ما بقاش. شوفوا لي هادي deux pièces. فوق le laine. هانتوما لتحت قطن. Coton peigné. Coton peigné، والفوق فوقانيه le laine. هانتوما وشوفوا لي هاد الشبيكه اللي كاينه هنا في اليدين، كتجي زوينة بزاف. وهذاك هادي اللي كيلبس الطول، شو هادي اللي كيلبس الطول، ولا كتجي عندك شي ناس ضياف ولا للدار تلبسي هادي الطويله. شوفوا لي هادي رائعة. شوفوا البنات هاد الفوقين اللي كتلبس بحال كارديغون، لان هاد الزواقه اللي فيه تقدري تخرجي بها والله. شوفوا زواقه رومية. شوفوا لي هاد الموديل هذا حتى هو. بالنسبة لهادو تواصلوا مع السيد ولا مع عفاف باش تعطيكم القياسات ديالكم واش كاينين ولا ما كاينينش. بالنسبة لهذه فيها جوج الالوان، شوفوا اللون الاخر، لوينات هائلين والثوب واعر. صافي. والثمن ديالهم كيبقاو لكم مع عوض 700 درهم غتاخذهم 500 درهم. هذا هو اللي كاين. ندوزو لحاجة اخرى. اجي اختي شوفي لي هنايا، ما تنساوش لي البونطوفه، عنده كلشي البنات، محل صغير ولكن محيدق ومطيور. شوفوا لي البونطوفات، شوفوا ملي تاخدي اختي بيجامه دوزي لهاد البلاصة هادي غتلقاي بانطوفات واعرين واثمنه جد جد مناسبة. شوفي لي اختي تهلاي في راسك. هادي فيها الالوان كيبداو من 70 درهم حتى لين خويا حتى 100 درهم. شوفوا لي هادي حتى هي كيفاش دايرة. شوف اللي ما كيبغيش شي حاجة plat، المهم اللوينات واعرين باش ما تنساوش. شوفوا لي هادي حتى هي شحال كتجي زوينة. انتم البنات هادي داكشي عنده زوين تبارك الله وناضي. الا خديتي بيجاما دوزي لهنا باش تاخدي البونطوفه وتمشي من هنا ناضيه. اجي اختي نشوفوا الا بغيتي ديري sport، ما نسيناكمش حتى من صحابات الرياضة. شوفي لي اختي الكولون ديال sport، شوفي لي الكولون ديال sport البنات كيجي رائع، فيه بزاف الموديلات عندك ياك؟ ما فيش غير الزواقه، فيه بزاف الموديلات. انا غنوريكم في هو ملبوس غير تحت البنات، فوق لا غير تحت. ها هو بالنسبة للكولونات كلهم دايرين نفس الثمن. 100 درهم. 100 درهم البنات. شوفوا لي ها انتم، وفيهم les couleurs، يعني كتجي تختاري اللون اللي بغيتي، la qualité توب خطير، والثمن كيبقاو لكم 100 درهم وفيهم القياسات. واجي اختي نشوفوا الكادوات على لا. شوف ها انت اختي الا بغيتي دير كادوات، شوف ها انت شي عروسه شي وحده باغا تخطب باغا تدهزي شي بنيه، شوف خذوا هادو. شحال دايرين هادو خويا؟ 200 درهم. هادو 200 درهم. فيهم شحال فيهم هادو؟ 3 pièces. 3 pièces البنات هادي. وشوفوا حتى la marque راه معروفة. اجي اختي نشوفوا هادي، هانتي شوفوا هذا peignoir بالفوطه ديالو. جوج فوطات. جوج فوطات وال peignoir. شحال الثمن ديال تركيا؟ 400 درهم. 400 درهم. الثمن زوين بزاف. الكود ديال امينه. شوفوا اجي اختي تشوفي هذه حتى هما شحال pièce هنا؟ 3 pièces هو. حتى هو 3 pièces. هذه فيها بزاف ديال الالوان. شحال كتبقى لينا؟ 120. حتى هذه كتبقى لكم 120 درهم. اثمنه جد جد مناسبة، la qualité كاينه البنات، والمعقول كاين، والتعامل زوين، والتوصيل فين ما كنتي. ومرحبا بكم. اقسام هادشي اختي راه ما كاينش. يلاه مرحبا بكم البنات، دوزوا بخير، اعانكم الله.